خطبها ما انطوها اله. الولد حالته المادية ضعيفه، البنية حالتهم المادية زينه، فرفضوا هذا الشخص. الولد يداوم بالحشد الشعبي. الى ان التحق الولد استشهد. البنية صار بها مرض السل انسلت، فعجزوا منها الاطباء، الى ان اخير دكتور قال لهم هاي البنية تطول 3 ايام. فهي ابتسمت، كيف تعرف ان الاموات تلتقي. فراحت نامت، اجاها الشخص اللي كانت تحبه بالحلم. اسمع ايش قالت له. قالت له فدوة دليني بمكانك خاف اموت، والله كيف اشرد من الدنيا هاي، على الاقل يم ربك اللي يعشق حلال، مو مثل وادمنا سلون بصباي. الماي مو كل شي ولا سر الحياة، السراب ويموت من تشربه ماي، المرض صاحب فضل قربني ليك، فرحة العاجر ظن بس انا موت، مو خبر موتي عرس حسيته جاي جاي. غرفة اخشاب قبر والحنة طين، وبيد اعصر حنتي بدمعة بجاي.